الوالدين إحسانا، لم يقل عدلا، لأن العدل أن تعطيه كما أعطاك، أن تنفق عليه كما أنفق عليه، إنما الإحسان أن تعطيه وإن بخل عليك، أن تجزيه وإن ضل عنك، ما تعملوش بالمثل. طيب، ثم كمان تكلم عن بر الوالدين. القرآن قرن حقوق الوالدين في القرآن بشكل رابع أو خامس، البر. وبرا بوالدتي في عيسى عليه السلام، وبرا بوالدي في يحيى عليه السلام. أيضا قرن شكرهما بشكره، أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. أيضا طلب بمصاحبتهما بالحسنى وبالمعروف وإن كانا مشركين مجاهدين لك يضغطان عليك للإشراك، فضلا عن أن يكونوا أبين عندهم بعض الهنات أو بعض الذنوب أو بعض الظلم. وإن جاهداك على أن تشرك، تقدموا عزكم الله، وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما، يعني إنما الطاعة في المعروف، وصاحبهما في الدنيا معروفا. ثم كل هذه الأشياء وردت في سياق القرآن، فيقول مرة: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ومرة أخرى يجعل هذا ثابت في كل الكتب السماوية ومقرون بالميثاق وآداء الميثاق، فيقول إيه؟ وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. لاحظ، كل هذا ورد في حوالي 10 أو 15 موضعا في كتاب الله عز وجل، مما يدلل على مكانة وقيمة الوالدين وحقهما في رقبة الأبناء ذكورا وإناثا. نتدلف إلى العنصر الثاني وهو المهم، الحقوق أو الواجبات الست. فقط في سورة الإسراء ربنا أوصى الناس أن يبروا آباءهم وأن يحسنوا إليهم، والبر سيكون له لقاء منفصل يعني، ب6 حقوق. هذه الحقوق احفظها، وعشان تحفظها لازم تطبقها عندما تخرج من المسجد. وإن كان عندك أي أخطاء أو أي هنات تدارك نفسك الآن. من يومين تحديدا على السوشيال ميديا مجموعة أبناء عاقين لأبوهم في السعودية حاطينه في قفص حديدي إلى أن أنقذه الله عز وجل والسلطات خدته يعني. ده شكل من العقوق فج. لو قرأت كتاب اسمه عدالة السماء للواء الركن العراقي الله يرحمه محمود شيد خطاب، ذكر قصة من القصص الكثيرة أن ابنا عق والده وكان يضربه ويضع له أكل بشكل مزدري وشكل مهين، وفي يوم من الأيام في الشتاء القارس ضربه ولكمه ولفه في بطانية قديمة ثم رماه إلى أن مات في البرد. فالناس كانت عارفة إن